شنو هاي؟ ما يصير ابقى بهذا المكان، انا لازم احاول واطلع. ايه يلا، المهم ما يشوفوني. سلام عليكم، وين تريد تروح؟ للسوق؟ ارجع عين ارجع، عافية. يلا ولي. هاي خطية الضاج. هلا هلا بالضلع، نورت نورت. رجاء عزيزي لا تخبصني، خلي اشوفك الاكل الزين، بحياتك ما ماكل هيك اكل. يا معود شنو هاي، شو تكفينا؟ ليش ما تكفينا؟ انت تشوفها؟ اي صحيح، عادي لا تضوج، انا احبك وانت تحبني. تعرف هاي مال شنو؟ هاي مال شنو؟ انا مدريني. طبعا ما تدري، شوفها. هلو، ما هذا؟ من ام داني، اني مسويها على التصغير، المفروض على التكبير، وهسه شوفها. اكل بالعافية. ما دام هذول ملتهين بالاكل، هاي احسن فرصة حتى اطلع. لازم بهدوء. اويلي وقعت. اهو هم هذا. مع السلامة، bye bye. هجوم، استعجل، عافية بالبطل. كل شيء اقدر اسوي، مثلا هاي. عوفوني، ايش بيكم وياي؟ هذا شنو سواه؟ ايه شنو سويت ضلعي؟ وين نروح احنا؟ يلا صديقي اتحضر حتى نسوي الخطة. الخطة شنو؟ هسه اقول لك حبيبي، لازم نحفر حفرة حتى هذا يوقع بيها. ها هي بعد ما نحفر، انت خلي هذن واني اسوي اشارة مال طريق مختصر. هلا بالطريق المختصر ضلعي، انت صاير تفتهم بس شوية. هذا ليش ما اجى؟ اني نعست. ضوجة، ما ادري وين اروح. اي هذا طريق مختصر. ماما شنو هذا؟ ماما هذا منو؟ لازم اروح اشوف. ماما ماما هذا خطية يبكي، لازم اخليه يضحك. ها هذا شبيه قافل؟ هاك موزاية اكلها. ماما هذا بعده يبكي على امه. اوقف اوقف خلي ارسم. تريد هاية؟ ها ماما خطية، خلي ادور عليها. تعال وياي، تعال ابني، انا هنا، تعال ابني. ماما هاي امك، يلا بعد شو تريد؟ بس حرامات امك واقعة بالحفرة، لازم نساعدها. خلي افكر. ايه لقيت الحال، انتو بس اعتمدوا علي. ايه نعتمد عليك. يلا بدت الخطة، انت صير قوي، راح اساعدها. يلا ماما ماما. ها ابني، انا اريدك تصير بطل. ابنك شنو؟ هو اني التعب كله علي. يلا اطلعي. ماما ها بشرو. ماما واخيرا قدرت اساعدكم. شنو هذا الصوت؟ ها أنا أعرفهم هذول، دائما خبيثين. اقعدوا بس مال خباثة. شنو هذا الصوت المزعج؟ تريدوني أوقع بالحفرة، بس هاي وقعت. لا تضوجون، احنا نتشاقى وياكم. واني هسه اتشاقى وياكم. لا عيني بطلنا. وين تروحون؟ تعالوا. انا ادري بيك انت بطل، اني اروح. لا اوقفي، اني اروح من رخصتك. هذا وين جابنا؟ شنو هالمكان؟ ضلعي هذا المكان مال هذول اللي يتعاركون، وهسه لزمناه. هاي شنو؟ ضلعي ساعدني. ها انت مو تعرف هذا المكان وقلت لي مال هذول اللي يتعاركون. يلا اخذ راحتك. وين اخذ راحتي؟ ضلعي لا تعوفني، ابقى يمي، اني اخاف. اهو راح يخبصنا، اني افوزك لا تخاف. يلا بدت اللعبة. اني راح اموت ويقولون هاي لعبة. عيني هاي الحركات تسويهن على غيري، ما العب اني. يلا بالتوفيق. اقول لكم ما العب، شنو اجبار هي؟ عوفوني، قمت اخاف وارجف. يلا ضلعي اني اشجعك، انت تستطيع. ضلعي هذا بدا يتقرب علي، لازم انتبه. اركض. وين تركض؟ لا تفضحنا، اضربه. يلا انت قوي. يلا احاول. اويلي راح يفلشني. ها توقفت اللعبة؟ هم زين اني عندي حظ. ايه بس لا تحسدنا، هذا اجانا. قلت لكم ما العب. هلو هلو، هذا يضحك علينا. اقول لك انت لازم تصير قوي حتى ننتصر عليه. انا هم قلت له لازم تصير قوي واني اساعدك، بعد شو تريد؟ هالمرة اني افوز. سوي حركات عليه، نقفز عليه ونقتله. احسن شيء اضربه على بطنه حتى يفش. تدلل ضلعي، تعال تعال، تريد تفوزني مو؟ اني افوزك اني. يلا مثل ما قلت لك. ايه ضلعي، الخطة ما نجحت. لا تستسلم، ما نريد خسارة. قوم نحاول مرة ثانية وثالثة ورابعة. اني اللي افوز. شوفوا هاي الحركة. مستحيل مستحيل، هذا راح يفوز. اي اني قوي بس ما كنت ادري. هاي ها بشروا، انت الفائز بهاي اللعبة. مبروك مبروك. اشكركم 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 جميعا. اقول لك ضلعي هذا مو كان هنا. تعال.